الدول، يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النايمة، يا الخلايا النايمة، اصحوا على حالكم. نحن عنا الله، كل يوم والتاني عم يروح عنا عيلات وطائفات، عنا الله. وهذا انشروها، أما برعبسكم انشروها على كل الدول. كل يوم عم يروحوا شهداء، لك أطفال أطفال، نحن إرهابيين نحن.